لاين 2021. هذيا جيت بكري شويه 5 فو. جيت بكري. هذيا 5 فو كالعاده تيرموكوبل allumage intégré. لا بارتي اللي الفونت اللي تعمل ايزولاسيون دو شالور ما تخليش الفيترو سيراميك يسخن، دونك تركز تعمل ركزه على الركزه نتاعنا هذيك نتاع المقفول ونتاع الطنجره الكبيره، دونك ما يتكسرش ما يتاثرش. الي ناديه حموده ان شاء الله العشيه عندنا دي فور جدد، ان شاء الله نوريكم لي فور العشيه. فهمت؟ مروه شبيها مقينه برا حللنا شويه غني برا. كليون خرج برا حللنا شويه غني. كيما تشوفوا قلنا هذه سيت اون بروتيكسيون فونت للفيترو سيراميك، وزاده سيت اون ايكونومي دينيرجي. علاش ايكونومي دينيرجي؟ خاطر انت كي يبدا فما سخانه لهنا وحده، دونك يقولوا اللي إترابي تغلي في 4 دراج، وكي تبدا هذه زاده تشد السخانه تولي بارتي هذه كل سخونه، دونك الإترامي تغلي في درجي، دونك سيت اون ايكونومي دينيرجي بالنسبه للغاز. هاكم تشوفوا فيها محلاها ويسباسيها. هذيا 75 سنتيمتر، اما نفس لافونتاج الحفيره نتاعها 60، نفس لافونتاج. بون بور لي فور قدروا تربي من بعد، قدروا تربي من بعد نعملوا الفيديو على فوق. الوغ اللي عنده توا كوجينه كبيره وسباس كبير وعائله كبيره، احلى واعز بلاك عجبتني هي هذه. اما لا غالب كوجينتي صغيره هذيا الواك وحده سي اكستراوردينير بور اون فامي نومبروز كيما قلت لكم، نتاع اللمه نتاع رمضان نتاع راس العام. هاكم تشوفيها عباره معناها اون بلاك 4 فو بلوس وحده معناها ان فو. ان شاء الله بدو بتمام يا سيف. هاكم تشوفوا دونك هذيا كيف تيرموكوبل لي برولور دو تري اوت جام ساباف من احسن ما فما. لي برولور سي كونو ساباف ان كونستركتور ماني ان فورنيسور دو برولور معروف في العالم من احسن الانواع. باش تعرف البلاك لي ريفيرونسيي الماركه سيريوز ريفيرونسيي. عسلامه وين لي بافيت؟ وين بافيت؟ جاي من تونس باش البسوا بافيت سا دوفيان غراف. راهو مرحبا بيك من تونس. باش نسيبكم جوست نكمل. هذه 90 سنتي الحفير نتاعها نتاع 90 سنتي، الواك وحده واللي كتفه وحده فيها مروه شوش بعثلك فيها دي برولور معناها بالاليماج انتجري والترموكوبل الغري انفونت والواك بريسكا 30 سنتيمتر وحده، دونك مش مقفول بركه. الجماعه اللي يطيبوا العريس، الجماعه اللي يطيبوا الحلو والسالي والجو هذاك الكل مرحبا بيهم. شو معناها وريني لي باك؟ 1900 هاي 1900 هاي 1950. فما هذه 5 فو 90 و5 فو الفور نتاعها. الفور نتاعها اوتو نيتوايون شالور تورنونت و 8 فونكسيون. تشوفوا فيها هذاك لي بلاك 5 فو روزيير. هذيا الباك زاده نتاع روزيير 1990 فيه الفور والاوت واوبس البلاك تنحى الاوت تنحات ما جاتش الاوت مره اخرى. هاي باين نجم نحطوا الاوت هذيا مش مشكل. اما بيناتهم 200 دينار يولي ما عادش 1,900,000 يولي 2,200,000. علي باش نقول لكم باي باي. ما واحد يحب على البلاك 5 فو غوزيير يشوفها. ايش شنو نقعد هاي مانيش نسكر. باش نكهي بالكليونت نتاعي. علي بونجور.